ام ام يا ليا، بصحتك عمري، بصحتك. وغادي نسقسيك. سقسيني عمري. شنو هي الحاجة هاكا اللي عزيزه عليك؟ حاجة عزيزه عليا؟ باين عارف. اللحم مشوي، نموت على اللحم مشوي. لا، ماشي في اللحم مشوي. حاجة كائن هكا، في الكائن شنو تبغي؟ كائنات الحيه، الكائنات، نبغي خروف تاع مسيله، تاع كي يجي مشوي لحمها طري، surtout على الجمر هكا قريب يتكور وحده. انت لو تاع كرشك، تموت على كرشك، على بالك. صح، وفي الانسان هكا شو تبغي؟ في الانسان نبغي خالتي فاتحة تاع فرنسا. خالتي فاتحة دير واحد المشوي راسك يضرك، تاكلي صبعيك موراك. تهضر على كرشك، تهضر على حاجة واحدة اخرى. شو بين نهضر لك انايا؟ نعم. حقا فكرتيني. البارح كنت ندور عندك في الفيسبوك، في story شفتك دايرة بن عوده mon amour. شكون هذا بن عوده؟ عوده mon amour. شفتها البارح. لا، هذا كتبيني. caniche تاعي. caniche؟ Caniche. Caniche اسمه بن عوده، غير ما Caniche مدلعاتها هكا، نعيط لها بن عوده. اه صح. بعبع. نخيتك بعبع، caniche مقلشة خير مني، هذيك ماشي خدمة هذه. Caniche قالش تاخر منك، caniche يغيروا منا حقه. نغير منها انا نغير، نبغي كل ليا وحدي. لكن بالله. صح صح. صح صح. حيا ليا. صح صح. نحشم نحشم نحشم. تعال دير واحد ال sanitaire. صح عمري، روح. يا ليا. Caniche بسميتها بعبع كي غاية. ان شاء الله نتزوجوا انا عمري وبعبع يلعب حدانا تما، او او كي غاية كي غاية. يا ليا، نحكموا انا عمري à la bien. بنعودة داك caniche راه يعيط. الو، هاو هاو هاو. راك تنبع عليا، انت شكون؟ ياه، تهدر، سبحان الله، caniche يهدر. يا هذه caniche، راك تنبع déjà علاه؟ عاودي كيف راني نبع صاحبي؟ هذا التليفون تاع خطيبتي. شو خطيبتك؟ شو خطيبتك؟ رميسة؟ واه، رميسة. شو لا رميسة، رميسة انا اللي خاطبها عن الشيطان مالك. انت تاني خطيبتك؟ اروح عندي، اروح عندي. اي غادي نديبري نقضي صوالحي ونجي عندك، راهي قعد تما قراني. اروح، راني تما، اروح دروك، اروح صاحبي، الله يحفظك. صح اخويا، صح صح. عودو خف خف خف، صح يا صاحبي، وانا داير فيها confiance وشاري لها l'auto. السلام عليكم، كيف داير؟ كي راك بنعود اخويا؟ لاباس؟ لاباس؟ يا صاحبي، دارتها بينا، دارتها بينا، راهي تحتها، اسكت ما تهضرش. على بالك تحكي راني. عند عقايبك مسميتك caniche، قالت لي caniche تاعي. سبت شي شعري bouclé ردتني caniche. وردتك caniche اخويا، ردتك كيف Caniche. دارك خطبها؟ دارك خطبها؟ راني خطبها وراني قريب نتزوج بزيا، ما تزوجت بيها. يا انا شعر نديها على بالك. انت ثاني وقيلا بغيت تهضر عليها. واه، قالت لي روح خطبني وكاع. تسمعني، قسما بالله تكمل عليها. ما شوف، غادي ما نبينولهاش، غادي تروح تخزن مول ال poteau هذاك اللي دوك هي غادي تجي، غادي ما نبين لها والو، سموني نديرها صدمة كيما حشاتها لي نحشيها لها. صاي صاحبي، يلا وقيلا راه يجي، روح غادي يجي خزن. لا، ما كان والو عمري، ما كان والو. ولا حكا شوية نقول لك كي caniche تاعي كسمو حقا. بعبع. بعبع. بعبع صاحبي، بعبع. وبن عوده نعاود بعبع. واه، علاش؟ على بالي بلي تقلشي، على بالي. شنو نقول بن عوده ما يجيش بعبع. بعبع. بعبع حسين. عبيك بلي جا بعبع. بعبع جا. جا وقال لي، قال لي هاو هاو وراهي رميسه. بعبع جا هنا. جا هنا، تبي تشوفي بعبوعي؟ دوك نعيط له بعبوعي، هو هو Caniche جيتيني caniche، هضري معايا انا كاع كيما هكا caniche. ها ولا بعبوعي. شو جابه؟ شجابة عندك تما راجل طلوع ارض، رديتي caniche. اه ما تفهميني ما والو، ما تفهمي. ريح ريح صاحبي، ريح. بغيت caniche، هضري. صاحبي ما تقلق روحك ما والو، ياك ها ما قنعتيش بواحد وليتي تخلطي، وليتي تقول فهميني. انت عشقي وهو غرامي. ياك قلبك واسع كاع كيما هكا، هذا قلب ولا T-Max عندك؟ Déjà اسمعيني، ما كان لا T-Max لا قلب واسع، غادي تكمليها في ال bus. هاري فاتح تاع l'auto، اعطيني فاتح تاع l'auto، اعطيني اعطيني فاتح. L'auto تي. L'auto تك انا شاريها لك، كبرت بيك، خسرتك كاميرا، طقي طقي راني. وصاحبي رواح، شوفي كراعك غادي يولي قد هاك بالبيس، انت ما تستاهليش القيمة. وصاحبي رواح، انت ما تبغيش نقول كافيتيريا شابه وشيك، انت تبغي الكلام، ديري لي morceau قد هاك وديري هريسه والكمون، والله ما تستاهليها. لا معليش سمتني كانيش. معليش انا سمتني كانيش. تاني مسميتني فكرون، والله ما هذه ضربها هذه. روح روح. déjà بعدي بعدي déjà، والله ما كي كاليتها راه فيها 900 تاع كريدي، انت غير تخلصيها. نوريها الزعقه تاعها خديعة، والله ما راهي ضيقتها. صاحبي راك ديرهم لي emporter، وهي تخلص كلشي، راه فيها déjà crédit وهي تخلص كلشي. خديعة خديعة. ما تبكيش. اودي ما يحسب الجمرة غير مع الزكية، ما نبكيش. معليش. اي غادي ندي emporter تاعي، جيبهم جيبهم صاحبي. اي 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 خليني نزيد نبكي وحده. اي هي بعديها. مازال ما خلصتونيش على بالك. ما خلصكش هو؟ لا، قال لي 1000 تخلصك. بس انا ما عنديش خويا دير المفتاح تاع l'auto. déjà في ال carnet عندي 500 تاع ماكله اختك. معليش من بعد نعطيك. ما انا خدام. والله ما وال patron عندي خويا، صح خلي لك حاجة. ما كاش كيفاش اختي فاتحه، جبت لك واحدة تغسل معاك ماعين، دخلي. معين. دخلي. ربي عليها حلال من الاودي ولات البوطاجي. يعطيني الحلا.